الصوفه. المغرب اخويا هشام الصوفه. وفي ميسر كيقول لها غزل البنات، غزل البنات، سبحان الله. دابا كل واحد القضية اللي بغيت نفهمها، السر في ديك اللعيبة ديال العصر كدير الحكومة. الماكينة عافية والسنيده كتذوب، كتنسل ديك الخيوط بحال العنكبوت. سبحان الله العظيم. واحد الحرفة قديمة في المغرب، ماشي جديدة، اول مرة، قديمة. قديمة، غزل البنات قديمة شي حاجة. فرنسا. الخيوط الخيوط. ها مبدا طب هنايا. هذه هي اللي بغيت نعرف علاش هذاك السر. كتحدي كتحدي. سبحان الله، من لا شيء انساني دشر. سبحان الله. لو بغيتي شي الوان اخرين كاينين. هاي. شو حاجة تسال حاجة. الله يحفظك، الله يكبر عليك والله يكمل بالخير والله يوفقك. هو السيد تعاملوا معاه. خويا سراج، كلمة اخيرة. العلم اخويا، سبحان الله شي. يلا السلام عليكم. معنا كل صغير. الله يعاونك.